قناه سهله مهله. اليوم جبت لكم اون ريسيت تاع لي سوفلي ولا فارس لا فيوند هاشي. بور لي انغريديون تاع لي سوفلي عندنا 500 غرام دو فارين، اون كويير ا سوب دو لوفور شيميك خمرة الخبز بلس اون كويير ا سوب دو سكر، اون كويير ا سوب دو بور، لوفور شيميك قد 8 غرام، ربع كاس تاع الزيت 300 ولا 35 سنتيلتر تاع الحليب. فوالا هما لي 500 غرام دو فارين تاعنا. فوالا غادي تقدروا ديروا في الاول غير الحليب وتذوبوا فيه الخماره والسكر، بصح كي باش نديروا حاجه كيما نقولوا سهله مهله اون فافير بيان سور عندكم لو سال ما تنساوش. ها هو الخماره مع السكر. فوالا هذه لا لوفور شيميك نديروها، ها هادي فوالا لوفور شيميك. فوالا و بيان سور راني درت لو سال، ها هذا لو سال اون كويير سوب تاع لو سال، ولي بغي موان ينقص سي با بروبليم. نديرو الزيت، فوالا نديرو الزيت، ها هادي الزيت. فوالا ونبدو نلمو بالحليب. بيان سور الحليب يكون دافي، نبدو نلمو غير بشويه. فوالا فوالا في هاد لو مومون غادي نديرو الزبده. فوالا الزبده اون كويير. شوفوا كيما لانا الحليب ما سحقيتش كاع 35 سنتيلتر، سحقيت موان. فوالا غادي نبدو ندخلو في الزبده غير بشويه. هاودي لاباط بعد ما وجدت، هاودي لاباط بعد ما وجدت علق الزبده دخلوها بيان باش من بعد ما تسيح لكمش كي طيب. فوالا فوالا لاباط غادي نخلوها تريبوزي شويه. فوالا نخلوها تمشي شويه، نخلوها تخمر، نبلعوها بفيم اليمونتير ولا طورشون يكون بروبر. فوالا هذه هي لا فارس اللي غادي نعمر بها لي سوفلي. غادي نقول لكم في الاول تقلوا البصل كي يدبل تري تري بيان، تزيدوا له لا فيوند هاشي ومن بعد تخلوا لا فيوند هاشي طيب معاكم غايه. ابخي تجبدوها وتزيدوا لها الفرomage، تزيدوا لها الزيتون اون غانديل. فوالا وتقدروا تزيدوا له بايزومبل كيما نقولوا حنا لي زو، تقدروا تزيدوا من بعد كيما كي تبغوا ديروا لا فارس تاعكم يزيدوا فرomage سولون لو غو تاعكم. فوالا باسكو وجدت لا فارس على خاطر باش لا فيديو ما تجيش طويله بزاف. فوالا وكيما لا فارس وزات لي تقدروا ديروا الطون بلا صوص طوماط. لا صوص طوماط اللي تكون فريمون عاقده ما تكونش ليكيد باش ما تقطع لكمش لاباط. تقدروا ديروا باغ اكزومبل لا كروفيت مع اون بون صوص بلانش. بيان سور لا صوص بلانش تانيك ما تكونش ليكيد، نتوما لو غو تاعكم. هادي لاباط بعد ما وجدت فوالا راهي خمرت. بور سافوار الا خمرت او با، الا نديروا لو دوا تاعنا كيما هكا، الا شفناها ولات صافدير ما خمرتش، ولا ما ولاتش صافدير خمرت. هادي دان كوتي. فوالا دان اوتر كوتي نحكوا على هادو لي ساشي اللي نخدموا فوقهم. فوالا هادو انايا من نستعملش اللي يكونوا ديجا شاريين فيهم، ولا نستعمل هادو لي غولو اللي راهم يتباعوا بزوج ب 100 دينار. سي بروبر والخدمه تاعكم تجي نقيه في لو بلان دو ترافاي. فوالا نبداو نحلو لاباط. فوالا ما يلقش لاباط تكون ايبيس، وعندنا بيان سور لومبورط بياس اللي نقطعوا به كيما تبغوا تستعملوا الكيسان تاعكم لي بول كوم فو فولي. فوالا تبداو تقطعوا غير بشويه كيما هكا. فوالا يليقش تكون لاباط ايبيس باسكو غادي تزيد تنتفخ في الفور على خاطر فيها لا لوفور شيميك بلس لوفور دو بولانجي. فوالا قطعناهم. فوالا كان يستعملوا هاد لومبورط بياس يستعملوه، سينو قلنا بلي سهله مهله دونك نستعملوا لي موين دو بور. نديروا اون بتيت كويير كيما هكا في ولا على حسب. وشوفوا لا طاي تاع لي سوفلي كيما تبغوا نتوما. فوالا غادي نقول لكم حاجه اخرى ثاني، تبغوا تبلعوا منا بالبلان دوف ديروها. سينو الا عندكم بروبليم ما كاش البيض ولا واحد يسيبورت با البيض ولا ديروا غير بالماء تتبلع لكم فاسيلمون. فوالا كيما هذا اختياري مورسو د فرomage سينو فرomage غابي. فوالا تبقوا تبلعوا فيه غير بشويه كيما انا في لو كا تاعي كاع ما درتني الماء ني بايض البيض نورمال، ومن بعد نستعملوا لا فورشيت هكا نبلعوه بيان. فوالا نعاود لكم كيما لاطاي تاع لي سوفلي كيما تبغوهم كبار تبغوهم صغار. فوالا تو دوسمون هكا هو يتبلع، هو ديجا ما يغبنش. فوالا وديروا بلا فورشيت.
فوالا تقدروا تبلعوه كيما هكا فات صديق هذا تجيبوه منا، سينو اللي يغبنه يطلع ويبلع كيما هكا. فوالا فوالا غير بشويه كيما هكا ساعفوه وديروا بلا فورشيت. بيان سور تكونوا وجدتوا اونتر طون لو بلاطو تاعكم بالبابي كويسون ولو فور يكون مشعول بيان سور. تاني كيما لا فارس تقدروا تاني ديروا بولي. فوالا لو ريست تاع البولي تاني ديروه بلا ميم فاصون مع البصل وكل شيء وديروه. فوالا كي باش تستعملوا هذا ديروا كيما هكا. فوالا تقطعوا بها لاباط ولا كيما هكا. شوفوا يفو فاريني لومبورت بياس هذا سينو ابري يغبنكم. فوالا يفو بيان لو فاريني باش ما يلصقش، ومن بعد تحلوا لاباط كيما هكا غير بشويه. فوالا شوفوا غير بشويه كيما هكا. فوالا ايوا وتجيبوا لا فارس نتاعكم. فوالا فوالا يفو با تعمروها بزاف باش هكا تتبلع لكم. ابري تبلعوا غير بشويه كيما هكا. فوالا يفو فيرمي تو دوسمون كيما هكا تلاقوا بيناتهم غير بشويه بشويه. ميم الا باردون هاواتي ميم تشوفوها باغ اكزومبل محلوله نحلت لكم شويه ريكوبروها بلا فورشيت هذا مكان. فوالا تعطيكم لا كونتيتي اكثر من هكا. انا غير بور فو مونطري كيما لا دورور ديروا صفار البيض ديروا معاه شويه خل و كافي سولوب زعما نسكافي ولا ماكسويل ولا وندوبوه غايه كيما هكا اون با ديجون لي سوفلي تاعنا. فوالا تعطيكم اون بون كونتيتي دو سوفلي. فوالا كيما هكا نوريكم الاولى. ابري نزيدو السانوج. فوالا نديرو اون نوتر تانيك. فوالا ها هادي اون نوتر. فوالا كيما هكا ونزيدو باغ اكزومبل جنجلان الابيض غران دو سيزام. فوالا نكملو بلا ميم فاصون لي زوتر سوفلي. فوالا ندخلوه لو فور بعد ما نكملو كلشي ندخلوه لو فور ندخلوه لو فور يطيب. نطيبوه من التحت ومن بعد نشعلوه من الفوق باش يحمر. فوالا لي سوفلي تاعنا بعد ما وجدوا فوالا الا تحمروهم بيان نعاودوا يفو بيان لي كوير من التحت باش تحلوا لا غريل من الفوق باش تحمر. نقول لكم ايسي هاد لا ريسيت ابونيفو انفيتي دي زامي ا ريغاردي لا شين ونقول لكم ما اون اوتر ريسيت ان شاء الله.